واش صرا اليوم كنا كاع على بالنا بلي راح يصرى هكذايا. ما تنجمش l'USMA تغير الاخر تاعها وتروح تلعب، هذه من المحال. ولكن اليوم وتكلم محمد على هذا الكاف، هذا الكاف هذه لازم تتغير. Il faut que كاع les personnalités sportives، journalistes، footballeurs et anciens footballeurs، لازم تكون حمله كبيرة على هذا موتسيبي هذايا، هاد la CAF هذه. انا نشوفوا انصار اتحاد العاصمة اللي كانوا حاضرين في المدرجات. تتغير parce que là تولي مسيره بزوج عباد يسيروا la CAF كيما يحبوا، et là c'est très grave ce qui se passe. كيما ايطو مسموع، j'espère يلحقوا له هذا الشيء هذا، كان ينوض ينوض واحد كيما ايطو ينجم يكون président de la CAF، mais ماشي هذا السيد هذا يمشيو فيه بال télécommande. ولهذا لازم toutes les personnalités politiques لازم يدخلوا.